السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله انتهينا من مدينة مكناس وجينا لمدينة أزرو. اتصل بنا هذا الزبون هذا، يعني جينا لبينا طلب الأخ ديالنا حسن، الله يجزيه بخير، فكنشكرو على حسن الضيافة. دابا إن شاء الله هذا الحمام يعني كان فايت من أنه نلصق ليه شي واحد هذا الفرشي هذا، وماشي هذه الطريقة الصحيحة. حنا الآن غادي نحيدو هاد الفرشي كامل، يعني هاد الفرشي هذا غادي نحيدوه، لأن الفرشي هاد الطريقة هادي بزاف ديال الحريفية كنشوفهم تيديروها، وهي طريقة خاطئة 100%. شنو هو؟ أنه كيشدو هاد الفرشي هذا وكيلصقوه بالتيرفون، تيلصقوه بالتيرفون مباشرة مع الحيط. هاد التيرفون هذا مع المدة راه غادي يصدي وغيتكائل، فهمتي، يعني غادي يقدر يموت أو لا هذا، وتوقع سميتو يعني ال boulon يعني هاد الحديد tige كيموت مع المدة، ضروري ما كيرشا مع المدة طول الأيام، فهمتي. يعني من هنا يعني المدة الصلاحية ديالو راه غادا تنتهي، مهما طال الزمن غتنتهي المدة الصلاحية ديال هاد ال boulon هذا. بحال هاد الطريقة كيديرو، بهاد الطريقة كيشدو البلاكة وكيديروا لها التليفون ال rondelle. فهذه طريقة يعني راه غالطة شوية. الطريقة الصحيحة وأنه غادي نحيدو حنا هادشي كامل، غنحيدو دابا، بدينا كنحيدو فيه، وحيدنا هاد ال panneau هذا من حيدناه، يعني هادشي كامل غيحيد وغادي نردو، ماشي ما غيضيعش، وانما غادي نحيدو وغادي نلصقوه بالسيمه. الطريقة الصحيحة وانه نلصق بالسيمه، راه كيموت مع الحيط 100%. ان شاء الله ملي غادي نخدمو ثاني هاد الحميحيم هذا غيكون عندنا بالنحاس في مدينة ازرو، غنخدموه حتى هو ان شاء الله، وتشوفوا الخدمة ديالو كيفاش دايرة. نلتقاو ان شاء الله من بعد العمل. علاش كنقول لكم بانه ال boulon المدة الصلاحية ديالو كتنتهي؟ حنا دابا جينا غير نحلوهم غير في الحلان، يعني ما كيخدموا معاهم لا قوة لا والو، راه غير تنحلهم كيتنصلوا كيتقردوا. كما شفتوا دابا الحمام، كما وريناكم في الاول بانه كان الفرشي مشدود بال boulon وال rondelle، كما دوينا على الطريقة بان راه ما خداماش. دابا الطريقة الصحيحة اللي درنا هي هذه، وانه ال liège كيلصق بال ciment صافي، راه ما تينوضش بحال هكا. احسن طريقه ديال ال liège، راه ما كاين لا زفت لا والو. بهاد الطريقة هذه راه مضمونه 100%، لان الزفت راه كيموت مع الحيط صافي، كيشد ما تيبقاش ينوض. يعني دابا الحمام ديالنا هو درنا كملنا له ال liège كامل، يعني كمل. دابا ان شاء الله غادي ندوزوه بالنحاس وغنشوفو حتى بالنحاس كيف ان شاء الله الخدمة ديالو. كما نوريكم دابا باش نشوف مع الناس الفيديو. هانت او هذا يعني كارم، يعني صافي ال liège تيموت مع الحيط ما تيبقاش ينوض نهائيا. احسن من الزفت، احسن من كلشي. احسن طريقه راه هي ديال ال ciment، راه حتى داك الزفت راه ما تيشدش الازوره، ما كيشدش مزيان. وبزاف الناس منو تيقول لك نديرو الزفت على حسب ال fuite ولا هذا ال fuite، الى fuite الحمام راه صافي، راه ما بقى لا الزفت لا والو، خدام خدمة خاصها من الاول تكون مزيان. هذا راه هو isolation، هذا ال isolation ويتخدم ملي كيلصق بال ciment مع الحيط راه تيموت، راه والو، راه ما تبقاش كتنوض صافي، تيموت منو الحيط. الحيط تيكون dressé بحال ما هكا، وهذا ال liège يلصق بال ciment راه صافي، راه دقه بطلة، خدمة خيرية هادي. يعني يشد بال ciment راه تيموت صافي، متيبقاش ينوض. هنا دابا عندنا tableau distribution، هنا عندنا générateur vapeur، هنا بلاصة l'écrou. هنا عندنا دوش، وهنا عندنا robinet service ثلاثة، واحد ديال la chaudière، واحد ديال ال solaire، وعاد عندنا البارد ان شاء الله يكون تما. تما غتكون عندنا البريمة تكون تما دايرة. وهنا عندنا ال banquette على اليمين وال banquette على الشمال. اللهم يسر.